السلام عليكم، انا محمد. في الفيديو دوت هنتكلم عن جهاز نايبوت، الجهاز الخاص بقياس ومراقبه جوده الميه في المزارع السمكيه. في الفيديو دوت هنوضح كيفيه التعامل مع البلاتفورم، كيفيه انشاء حساب جديد، كيفيه تعديل البيانات، وشرح القراءات والرسوم البيانيه على البلاتفورم. اول حاجه احنا هنفتح المتصفح بتاعنا، هنكتب في التاب بتاع السيرش بلاتفورم دوت نايلبوت دوت كوم. تظهر لنا البيج دي. نقدر اول حاجه منها ان احنا نختار اللغه اللي احنا حابين نتعامل معاها. هتظهر لنا البيج دي، ودي تعتبر اول واجهه بعد اللغه. من بعد اختيار اللغه بتظهر لنا من العلامه دي بنقدر ان احنا نعمل نيو يوزر. لو انا لسه عميل جديد بكتب فيها الاسم، بكتب فيها الايميل، بكتب فيها الباسورد اللي انا حابب انها تبقى الباسورد اللي انا بقدر اعمل بيها اكسس على الاكونت بتاعي، وبعمل برضو ريتايب للباسورد، وبعد كده بعمل ريجستر. في حاله ان انا اوريدي انا ممبر ومعايا باسورد ومعايا ايميل، بكتب هنا الايميل بتاعي، بكتب الباسورد بتاعتي، بعمل ساين ان. بتظهر لي البيج دي. البيج دي بيظهر هنا فيها الاجهزه اللي انا ليا اكسس عليها او اللي انا اقدر اشوف القرايات بتاعتها. انا هنا ظاهر عندي جهاز واحد. في اول خانه بيظهر عندي اليونت اي دي، ودوت بيبقى الاي دي الخاص بكل جهاز. اليونت نيم، ودوت اللي بيبقى اسم الجهاز اللي انا ببقى مسميه على حسب موقعه او على حسب الاسم اللي انا حابب استخدمه ليه. ممكن بضغطه هنا بسيطه اقدر اغير الاسم واكتب اي اسم انا حابه. الريفرش ريت ان مينتس دوت معدل بعت القرايات، ان انا هخلي القرايه تتبعت كل قد ايه. هنا انا مخلي القرايه تتبعت كل دقيقه. انا ممكن اخليها كل 5 دقائق، كل 10 دقائق، بمجرد ان انا اضغط واكتب الرقم اللي انا عايزه. بس في حاجه لازم نخلي بالنا منها، ان انا لما بغير الريفرش ريت بتاعي لازم انتظر ان يكون الجهاز بعت قرايه. يعني انا لو كنت مخليه يبعت كل 10 دقائق وبعد كده مخليه انه يبعت كل دقيقه، لازم يستنى 10 دقائق ويبعت قرايه، وبعد كده يبتدي انه يرجع في القرايه الجديده انه يبتدي كل دقيقه. هنا دي شحن البطاريه. هنا سيجنال سترينث، قوه يعني قوه الشبكه او تغطيه الشبكه اللي عندي. درجه الحراره، البي اتش، الكوندكتيفيتي بتاعتي، السالينيتي الملوحه، السبيسيفيك جرافيتي، الاكسجين او المذاب في الميه، والاكسجين ساتوريشن، والوقت او الوقت والتاريخ اللي خد فيه القرايه ده. دي بالنسبه للواجهه الاساسيه اللي بتظهر لي. هنلاقي هنا على الشمال في حاجه اسمها تيبلز وتشارتس وكاليبريشن، وهنلاقي هنا فوق في حاجه اسمها بروفايل بتاعي او صوره البروفايل بتاعي. هنبتدي من البروفايل. بيظهر لي هنا المعلومات الاساسيه بتاعتي، الايميل بتاعي والباسورد بتاعتي لو حابب اغيرها، الفارم ادرس، ودي لو حابب ان انا اضيف العنوان بتاع المزرعه بتاعتي او المكان اللي متركب فيه الجهاز، الفارم تايب لو هي سولت ووتر، فريش ووتر، جمبري او اكوابونيك، الفارمنج ميثود برضو لو انا حابب مثلا اكستنسيف او انتنسيف او سيمي انتنسيف او ار اس، الفارم ووتر اريا لو حابب اكتب بالظبط مثلا انا مساحه الحوض عندي قد ايه، وبرضو بالنسبه لمساحه الارض المساحه اللي موجود فيها الحوض قد ايه، عدد الاحواض والعمق بتاع الحوض والحجم بتاع الحوض، والرقم. هنا في الرقم بنكتب الرقم اللي انا بيبقى حابب ان الجهاز يبعت لي عليه اس ام اس في حاله وجود خطر او القرايات خرجت من الرينج اللي انا محدده. بالنسبه للقرايات اللي احنا ظهرت او تم اللي انا شرحتها لحضراتكم في الاول في اول البيج، في عندي هنا شويه حاجات معمول عليهم تشيك. الحاجات دي هي اللي انا بخليها بتبقى عايزه انها تظهر او ما تظهرش. يعني انا هنا كنت كل الحاجات معمول لها انها تظهر. لو انا مثلا مش محتاج السبيسيفيك جرافيتي، مش محتاج مثلا الكوندكتيفيتي، مش محتاج مثلا قوه الشبكه،
اول ما بشيلهم وبعمل عليهم كونفيرم، وبكده هتلاقي ان احنا الحاجات اللي احنا ما خليناهاش تظهر فعلا ما بقتش موجوده قدامي هنا على الشاشه، زي قوه الشبكه سيجنال سترينث والكوندكتيفيتي والسبيسيفيك جرافيتي، وظهرت الحاجات بس اللي معمول عليها تشيك او علامه صح. نرجع تاني للبروفايل بتاعي. والجزء دوت من الشاشه بيظهر لي الحدود الامنه اللي انا بحددها، اللي لو خرج منها زاد عنها اقل منها بيعتبر ان هو في حاله خطر، والجهاز بيبتدي يعمل الارم ويبعت لي مسج على الموبايل في الرقم اللي انا مسجله فوق. لو اخترنا مثلا البي اتش، انا مثلا مش عايز ان البي اتش عندي يقل عن 2 وما يزيدش عن 8، وبعمل كونفيرم. بكده معناه ان انا قلت له ان ما يقلش عن 2 ويزيد عن 8، فهتفضل القرايات عندي في البي اتش في السيف رينج. طيب انا ممكن اقول له ان انا عايز القرايات ما تبقاش اقل من 2 وما تزيدش عن 5. كده القرايات بقت اكتر من 5، بقت خرجت من السيف رينج اللي انا محدده، هنلاقي القرايه اتحولت للون الاحمر. طيب القرايه اللي بتبقى ظاهره دي بتبقى اخر قرايه الجهاز خدها. لو انا عايز اشوف كل القرايات اللي الجهاز خدها على مدار اليوم، بقى ضغطه هنا هيفتح لي تاب جديد، هتظهر لي كل القرايات اللي الجهاز خدها على مدار اليوم. طبعا هنا ملاحظين ان البي اتش اتحول من اللون الاسود للون الاحمر، علشان انا محدد في البروفايل بتاعي ان من 2 ل5 ده السيف رينج بتاعي، فاكتر من 5 اتحول لانه خرج من السيف رينج فاداني لون احمر، وانه هيبعت SMS على الموبايل بيحذرني ان معدل البي اتش ارتفع في الحوض بتاعي. اقدر من هنا ارجع لاي يوم قديم اشوف فيه القرايات اللي قبل كده. يعني هنا ده بتاريخ النهارده، لو رجعت اليوم قبل كده دي قرايات امبارح، وهكذا. اقدر ارجع اشوف كل القرايات اللي الجهاز بيبدا مسجلها من اول ما اشتغل. الاكسبورت داتا ديت لو عايز انزل كل القرايات، لو عايز انزل القرايات اللي انا قدامي في اكسل شيت عشان اقدر احفظها لاي استخدامات بعد كده في المستقبل. بالنسبه للجزء اللي على الشمال، تيبلز ديت اللي هي ظاهره عندنا قدامي، في حاجه اسمها تشارتس. تشارتس دوت بيظهر لي القرايات بتاعتي في شكل رسوم بيانيه. اقدر ان انا اخفي حاجات معينه، علشان لو عايزه اشوف مثلا قرايات البي اتش هلغي من تحت هنا البطاريه ودرجه الحراره والتي دي اس والسالينيتي والاكسجين ساتوريشن. ظهرت عندي القرايات كده. دي كده قرايات البي اتش بتاعتي. قرايات البي اتش كل ما انا بتحرك دي تغير قرايات البي اتش للجهاز بتاعي او للحوض بتاعي اللي الجهاز قدر ياخدها على مدار اليوم، وبتظهر بالتاريخ وبتظهر بالقرايه. طب انا عايز اشوف قرايه قديمه، نفس الفكره، برجع برضو بالديت وبلغي كل الحاجات اللي انا مش محتاج ان انا اشوفها عشان تبان لي القرايات. ممكن الغي البي اتش مثلا ونشوف الدي او. ده بالنسبه للتشارت. لو عايز ارجع تاني للواجهه الاساسيه بتاعتي كانت تيبلز، اقدر اشوف القرايات تاني بتاعتي. فاضل الاختيار الاخير اللي هو كاليبريشن، ده اللي انا بقدر اعمل منه معايره للجهاز بتاع نايل بوت الخاص بمراقبه وقياس جوده الميه. بالضغط عليه بيظهر لي السنسورز اللي انا اقدر اعمل لها كاليبريشن، اللي هي البي اتش والاي سي والدي او، ودولت هنشرحهم بالتفصيل في فيديوهات منفصله في كيفيه معايره كل سنسور. وبكده يبقى وضحنا في الفيديو دوت كيفيه التعامل مع البلاتفورم الخاص بالجهاز.